السلام عليكم. مرحبا. هذا البرنامج فكرة جديدة، أنا كنت بدأته قبل سنتين، تقريبا في عام 2017، وكان هناك عدة أهداف أهدف إليها من خلال هذا البرنامج. أول هدف كنت بشوف إنه هناك في مشكلة عامة تتعلق بأنساق الوعي في مجتمعاتنا، أي أننا لا نفهم الأمور أحيانا بشكل جيد أو أننا نؤولها بطريقة غير صحيحة. أيضا أننا كمجتمعات سودانية أو مجتمعات عربية أو عالم سالسية بشكل عام نعاني من مشكلة النقد الذاتي أو النقد الاجتماعي بشكل عام. كيف نكون قادرين على مساءلة ذواتنا، وكيف نكون قادرين على مساءلة الآخر بطريقة صحيحة دون أن نجرح أحد ودون أن نكون ظالمين في أحكامنا، وبحيث يؤدي ذلك في نهاية المطاف إلى نتائج حقيقية. فكرة جديدة هو برنامج أيضا كان الهدف منه إثارة بعض الأسئلة التي تتعلق بعلاقة الإنسان بالعالم، وأيضا علاقته بمجتمعه، وأيضا علاقته بمجمل المركبات الموجودة في هيكل الدولة أو المجتمع كالأنساق الثقافية والسياسية والاقتصادية وما إلى الآخر. واحدة من الإشكالات اللي بعاني منها المجتمع السوداني أو كثير من المجتمعات العالم الثالثية، وإن كان هذا المصطلح لم يعد يستخدم بالشكل الكبير، أن هذه المجتمعات لديها ما أسماه برهان غليون باغتيال العقل. في الواقع أن العقل لم يقتل، ولكن هذا العقل خضع لنوع من القشاوة أو تم استبداله بعقل مزيف. وهذا المفهوم أن نحن حننطلق منه في هذه الحلقات لنناقش فكرة هذا العقل المزيف، وكيف تم هذا التزييف، وكيف يمكن إرجاع العقل إلى حالة المصنع، يعني كما في الأجهزة الحديثة الجوال ضبط أو ما يسمى بضبط المصنع. هناك عدة أمور أو مفاهيم يجب أن نؤسس لها في البداية لكي ندخل في هذه الحلقات. وأنا في الجزء الثاني هذا من أو الفصل الثاني هذا من فكرة جديدة سأركز في الأساس على إيضاح المفاهيم، لأنه ليس بالإمكان أن ننهض أو نبني معرفة جديدة في الحياة الاجتماعية والفضاءات السياسية والمعرفية والاقتصادية ما لم نكن لدينا فضاء مشترك، فضاء مفاهيم مشترك ونسق نتصالح عليه أو نتفق عليه. لأن كثير من الإشكالات تأتي من غياب هذا النسق المشترك أو الفضاء المشترك. هذه المهمة في واقع الأمر يطلع بها في المجتمعات المتقدمة المفكرين والفلاسفة، ونحن في مجتمعاتنا لدينا مشكلة حقيقية في هذا الجانب. الفكر والفلسفة ضعيفة. في المجتمع السوداني يكاد لا يوجد فلاسفة، إلا إذا جاز أن اعتبرنا بعض الأسماء لأنهم فلاسفة كمحمد بن قاسم حاج حامد مثلا، أو ما أعرف مين تاني، هل معاوية نور هو فيلسوف؟ ما أعرف. لكن قد يكون لدينا مفكرين في اتجاهات مختلفة. لكن الفكر السوداني أيضا وقع في مأزق معروف لكثير من الناس وخاصة النخبة، اللي هو مأزق التقسيم والثنائية بين اليسار واليمين، بحيث صار هناك مفكرين إسلاميين وصار هناك أيضا مفكرين في الجانب اليساري. يعني بمعنى لا يوجد لدينا فكر وسطي بالمعنى أو المحتوى الحقيقي. أيضا هناك مشكلة أساسية أنه لا توجد مناهج للتفكير، ومناهج التفكير لا يمكن أن توجد إلا بيئات ثقافية ومعرفية حقيقية. أنا في هذه الحلقات حانطلق من نقطة معينة أيضا أهشم بها جزء من المعرفة السائدة أو النمطية.
ما حأضع حدود بين اليسار واليمين. إذا كنت حأفكر في مفكر كمحمود محمد طه، بخد في إطاره أيضا مفكر زي حسن الترابي، لسبب بسيط. في الحالة الفكرية أو الفكرية يجب أن نفصل بين الفكر والممارسات السياسية والاجتماعية، كما يجب أن نفصل بين الأخلاق والكتابات الأدبية أو الفكرية. يعني هناك كتاب مثلا غربيين أو شرقيين عندهم سلوكهم الاجتماعي المعين، ولكن في نفس الوقت هؤلاء الناس كتبوا كتابات جيدة، فهذه المسألة يجب أن نفصلها. أيضا حتى على الصعيد الممارسة الاجتماعية أو السياسية، هناك ناس ممارساتهم في فترة ما لم تكن جيدة، مثلا الدكتور الترابي، ولكن هناك عنده فكر في إطار محدد. هذا النوع من التفكير أنا ما بقول إنه جديد، ولكن هذا النوع من التفكير مطلوب، إزالة الفواصل والنظرة الكلية للمعرفة، لأن نسق المجتمع السوداني تكون من كل هذه الأشياء وهذه الأطياف. حتى إذا رجعنا مثلا إلى شخصية كمحمد أحمد المهدي، يجب أيضا أن ننظر له في إطاره التاريخي، وننظر إلى المكتسبات اللي نحن ممكن نستصحبها من تلك الفترة. يا جماعة، التاريخ ما كله مظلم. صحيح نحن ما عندنا نسخة للتاريخ هي نسخة ممكن أن نسميها بالشكل الواضح منقحة، أو نسخة تعبر عن المسكوت عنه. التاريخ السوداني، أنا لما أحاول أقرأ عن التاريخ السوداني بواجه في مشكلة، يعني ليست هناك مراجع حقيقية للتاريخ السوداني سواء القديم والحديث. هناك مراجع، ولكن نتكلم عن تاريخ في صياغات مختلفة متداخلة، أنساق متعددة. يعني مثلا التاريخ الثقافي، تاريخ العمارة، تاريخ الفنون، التاريخ الشعبي، تاريخ الأدب. لهذا هذه المرجعيات المتنوعة المتعددة أنا جزء من حلمي الشخصي، إنه أشوف مثلا أدخل مكتبة أشوف كتاب يتكلم عن التاريخ الثقافي للسودان، ما موجود. أشوف كتاب يتكلم عن تاريخ الموسيقى في السودان من أقدم العصور، مش موجود. أشوف كتاب يتكلم عن التاريخ الاجتماعي، ما بتكلم عن القبائل أو أتكلم عن الأنساق الاجتماعية التقليدية، لكن التاريخ الاجتماعي والتاريخ الشعبي مش موجود. ما لم نفهم تاريخنا، ما لم نفكك ذاتنا بشكل صح، ونمشي أبعد من ذلك، إنه نحاول نمارس ما يسمى بالتمرد الخلاق أو الخلاقية المتمردة، لا نستطيع أن نبني أفق جديد. القضية ليست في استصحاب نماذج للتنمية أو نماذج للمعرفة أو أساليب تعليم حديثة. أي مجتمع عشان ينهض بشكل حقيقي لابد أن يكون عنده نوع من التوازن بين المعطيات التاريخية اللي اكتسبها عبر رحلة طويلة لا يمكن أن نتغافلها بشكل من الأشكال، وفي نفس الوقت نستحضر المعاني المستقبلية، بحيث نخلق نوع من التوافق والكومبوزيشن بين الماضي واللحظة الحاضرة في إطار نظرتنا لشيء مستقبلي. هذا بيتم بنوع من التوازن الدقيق المعرفي. أنا ما بقول الكامل، ولكن بقول إنه فيه اجتهاد محسوب، اجتهاد مؤسس، فيه إرادة معرفية، فيه نوع من التفكير المتجاوز للحظة الراهنة، زي ما بيعمل الفنان أو الفيلسوف. شنو هو الفنان أو الفيلسوف؟ الفنان أو الفيلسوف أو حتى العارف الدين، وهذا مصطلح أنا حاجيه وفككه بشكل أكثر لأنه مرتبط بالصياغة السودانية، يعني أنا حأكتبه العارف الديني. كل هذه المصطلحات، عفوا الفنان والعارف الديني والنبي، كلها هي تتداخل في معنى واحد، دلالة واحدة نحن حنجيها لاحقا. لكن أنا أتوقف هنا عن فكرة من هو الفنان أو المفكر أو كذا. الفنان أو الفيلسوف أو المفكر هو الشخص غادر على تجميد اللحظة، يعني
اختصار الزمن، بحيث انه يعطيك الخلاصة او المعطيات اللي يمكن انت تنطلق بها. لانه انت اساسا كإنسان بتعيش داخل انساق واشارات وعلامات وصور ومعارف وحكايات وسرديات ومرضيات الى الاخر. هذه الاشياء كلها تؤثر في ذهنك، وداخل سياق مجتمعي عندما تتشابك كل هذه الأنساق في حوارات الناس، سواء الحوارات الشفهية أو حديثا عبر وسائل التواصل أو غيره، اللي بيحصل في النهاية بيحصل نوع من ما يسمى بالفوضى المعرفية. لكن هذا الشيء مش سلبي، هو شيء إيجابي إذا عرفنا نوظفه، إذا ما مارسنا ما أسميناه التمرد الخلاق أو الخلاقية المتمردة. هذا مصطلح حنتكلم عنه، الخلاقية المتمردة، وهو مصطلح ضمن مصطلحات ما بعد الحداثة اللي نشأت في الغرب تقريبا من سنة 1972. هذا أيضا هو موضوع آخر يجرنا للمفهوم نفسه. وزي ما قلنا في البداية، نحن ما لم نؤسس المفاهيم ونفهمها ما ممكن ننطلق لأفق جديد. عشان أنا ما أطول، أنا حوقف هنا في الحلقة دي نقطة معينة أساس أواصل في المرة الجاية. إحنا المرة الجاية حنتكلم عن علاقة العقل بالتاريخ، علاقة العقل بالتاريخ، يعني كيف نفهم هذه العلاقة بشكل سليم دقيق، لأنه معرفتها ضرورية عشان ننطلق للمستقبل. وفي إطار نستضحي بجملة من المفاهيم. أنا ما أعرف الحلقات دي حتكون كم حلقة، ولكن شيء واحد بوعده، أنا بحاول ما أمكن إنه، لأنه أنا في فترة يمكن بتاعت راح شوية عن العمل، أواصل وممكن أضخ أكثر من حلقة خلال اليوم بحيث أكملها ما أمكن، أو أوصل الفكرة اللي أنا عاوز أقولها. وأتوقف هنا وشكرا لكم.